اقوى فزعه بالعالم. صار وياي موقف مستحيل احد يقدر يطلع من عنده. هنا انا وصديقي زيكو بشينا على squad، زيكو صديقي knock اثنين، لكن الثالث قدر ينوك زيكو، وانا هنا نوكت الثالث، لكن واحد بعيد راح يفنش زيكو صديقي. من فنشه زيكو صديقي طلب من عندي اريفه. هنا راح يصير موقف كلش صعب. جالي واحد من ورا ودمجني، خلى دمي شعره مثل ما تشوفون. يا محمد، شلون راح اروح اريفك زيكو؟ هنا شوفوا شلون راح استعمل عقلي. هنا طبعا ماكو وقت بالطيران، باقي 4 ثواني. صعدت يمين، صعدت يسار، اشتغلت القوة، قدرت اشرد. يا محمد شباب، ماكو هيك، والله ماكو هيك. خليكم ويا التكملة، شوفوا شلون راح اريفه وراح نجيب ال game. عليها وقفت قائد القنطرة، شاهد عليها وقفت قائد. دريفك زيكو، الوقت ترى مو بس تجي تلعب، يعني انا لما اطيح knock يا اخي ما حد يجي يسوي، ما حد يجي يسوي يعني. I'm recalling a يعني teammate. شفت مساعد زيكو، شفت يعني شباب، ابربكم ماكو هيك فزعه. Thanks. يا اخي ماكو هيك، يا اخي ماكو هيك قوه.